بعام 1859 أصدر داروين كتاب أصل الأنواع، وكان مقتنع بأن كل الكائنات الحية متنوعة بسبب ما يحدث من انتخاب طبيعي صفاتها الوراثية. لكن داروين ما كان يعرف شلون هذه الصفات الوراثية قاعد تنتقل من الأم والأب إلى أبنائهم، وشنو هي الأشياء المسؤولة عن تناقل هاي الصفات الوراثية. بقرن العشرين العلماء اكتشفوا بأنه يوجد مكون أو جزيء اسمه DNA، والDNA هو المسؤول على تناقل هاي الصفات الوراثية. إذا تريدون تعرفون شنو هذا الرابط العجيب بين علم الجينات وبين نظرية التطور، تعالوا وياي. بعض الناس عبالها بأنه الأحافير هي من أهم الأدلة على نظرية التطور، لكن بالحقيقة ببساطة لأنه علم الجينات احنا ما نشوفها بعيننا، لأنه الجينات موجودة داخل خلايانا، والخلايا ما نقدر نشوفها إلا إذا تحت الميكروسكوب. أما بالنسبة للأحافير فكنا نقدر نشوفها بالعين المجردة ونقدر نقارن بيناتها، وبالتالي الناس عبالها أنه هي أقوى دليل على نظرية التطور. بس موضوع اليوم هو أهم دليل على نظرية التطور، وهو بالتأكيد الجينات. الجينات هي مثل المعلومات، خزين من المعلومات عن كيف جسمك انبنى. يعني هو مثل خريطة بناء البيت، يعني مثل وصفة طبخ القوزي والدولمة والمحلبي. دا أقول ساعة واحدة وقت غدا. من نقارن بيننا وبين باقي الكائنات خصوصا الحيوانات الفقارية، نشوف بأنه أيضا عندنا عمود فقري وعندنا راس وعندنا إيدينات ورجلينات. وأيضا من ندخل إلى الجزيئات وإلى عالم الميكروسكوب أو تحت المجهرية، حنشوف بأنه التشابه أيضا على صعيد الجزيئات أو الذرات اللي تكون جسمنا. فالجزيئات والذرات اللي مكونة لجسمنا موجودة كل شيء. كل الكائنات مكونة من هاي الجزيئات يثبت بأنه احنا كلنا عندنا صلات عائلية بعضنا البعض. من مالتنا DNA أو المادة الوراثية نصفطها بتسلسل ونجيب مثلا باقي الحيوانات وأيضا ناخذ مالتها المادة الوراثية ونسلسلها، راح نشوف بأنه أكو تشابه كبير بيننا وبينهم. يوصل هذا التشابه بين جيناتنا وجينات الشمبانزي إلى 96% أو 98%، وبيننا وبين الفارة 85%. هاي الفارة تخافوا من عندها؟ ايه اللي خايف من اللي هيحصل يروح. طب اهدى بس، خايف روح. المعلومات اللي تكون جسمها تتشابه ويا جسمنا بنسبة 85%. interesting. بس أريد أغوص وياكم شوية أكثر بالتشابه بين الجينات وكيف هي دليل على نظرية التطور. الإنسان عنده 23 زوج من الكروموزومات. الكروموزومات هي نفس المادة الوراثية. أما الشمبانزي فعنده 24 زوج من الكروموزومات. ليش أكو هذا الاختلاف بالعدد إذا احنا ننحدر من سلف مشترك قريب نسبيا بيننا وبين بقية القردة العليا؟ السبب هو الكروموزوم رقم 2 عند الإنسان هو عبارة عن اندماج زوجين من الكروموزومات، فلذلك الإنسان عنده 23 زوج وليس 24 زوج، فقط لأن الكروموزومات مالته اندمجوا. الدليل الثاني الجيني اللي هو الفيروسات القهقرية. هاي الفيروسات من واحد ينصاب بيها تنسك تلطش لطش بالDNA. فهسه احنا من نقارن بين الDNA الموجود عند الإنسان وبين بقية يعني الحيوانات أو بقية الكائنات، راح نشوف بأنه نفس الأماكن اللي انصابوا أجدادنا وأجدادهم بهاي الفيروسات القهقرية متطابقة تماما. خلي أبسط لكم المسألة أكثر. مثلا أكو شخصين زينب وابتسام، إذا باوعتوا بسجل زينب حتشوفون بأنه جدها المية انصاب بكسر برجل اليمنى، وهذا الكسر طوله سنتيمترين. ومن نجي على ابتسام حنشوف بأنه أيضا جدها المية هم منصاب بهذا الكسر برجل اليمنى وهم طوله سنتيمترين. فمن نشوف هذا التطابق بالتاريخ راح نعرف بأنه هاي الأجداد متشابهة، خصوصا إذا هاي الإصابات اتكررت. يعني جدها 500 وجدي 500 أيضا انصاب بنفس الموضع. من تتكرر هذه الأحداث عشرات المرات وبنفس الموضع التاريخي راح نعرف بأنه أصلنا مشترك. هذا اللي يحدث بيننا وبين بقية الكائنات من ندرس هاي الفيروسات القهقرية اللي معشعشة بالDNA مالتنا. اكو مسألة مهمة، هي مسألة الصفات المكتسبة، هل هي تورث أو لا تورث؟ لازم نعرف شنو يعني الصفات المكتسبة.
يعني مثلا وحدة شعرها أسود، صبغتها باذنجاني، برغندي، كستنائي. هاي الصفات الجديدة المكتسبة اللي هي كسبت النفس أو هي اللي سوتها، هاي لا تورث لأحفادها أو أبنائها، وإنما الصفات اللي تورث هي الصفات اللي موجودة ومكتوبة بالمادة الجينية. يعني المادة الجينية إذا مكتوب بأنه لون شعرها أسود، هذا اللي سيتم توريثه لأبنائها. فمثل ما الDNA يثبت من هم أمك وأبوك، أيضا يثبت بأن كلنا نرجع إلى تلك الخلية اللي عاشت قبل 3.8 بليون سنة.